افتح ابو حمود، افتح ورده. سويها. باوع، خلينا نتغدى وهاي ونطير هاي الطيارة ذهب. يلا ماشي، وش هو هنا؟ باوع، مركبها لو شنو؟ اي، بسرعة تركب. وهاي بيها نظام ليلي ونهاري. شو اسمه القلاصات كرار؟ تعال، ظل تتمضيق قلاصات ومدري شنو. هو نسيت اجيب glass. صدق؟ يلا يلا، طلع، خلينا نشوف. ترى امانة الله ورسوله هذا كيلو؟ زين، لا. مو مال كيلو. مو مال كيلو. ترى بعرضك محمد. لا لا. والله مو مال كيلو. لا تلحظك بوقتك، مو خاف يعني الشحم والش اسمه. حد هذا كيلو. شو والله، ذوقنا لقمة. إيه؟ مال هوش كرار. هسه هوش غنم؟ لا لا، مال غنم قال لنا. الله. يلا شوف والله، خلينا نشوف، ها. طيب. شنو رايك؟ شنو رايك قال؟ فول طيب. كان طاستين فاصوليا كرار، مو قلت لك؟ يعني شو تسوي لاخوك؟ انت كنت راح تطلع صدق محمد. قاعدة زينة، راح نطير الطيارة هنا مال حمودي. حمودي، طير طيارتك يابا هنا. طيارتك؟ لا، نطيرها. ايه. موتور. ترى يراد لنا فد بطلين بنزين نشغلها. شنو السالفة؟ يعني ما تدري شو مشغل. خلي الشكر بيه لو قبل هيك. لا لا، قبل. شنو؟ ما يحتاج. آه. بس قال. يشتغل هيك كرار؟ الا نفور. ما تدري هذا البطل من يشتغل شو يسوي؟ قاعد هاي بكل سفرة يتني الشاي يجي، يتني الاكل يجي، ما ادري شنو، تقوم شارك، كسر حطب، انصب الخيمة. يصير بك دخان. انصب الخيمة وطالع بالباديه مال الانبار. كرار كل ما نطلع دشداشة ما ادري شنو. ويشلعبك، شوف شو مسوي. طيب حمودي، ويخلينا ظل عالية. وليدي هذا. حمودي، وين طيارتك؟ ايش هاي؟ شالها؟ انت شويت لك لا حاكي وياه. طيارتك وين حمودي؟ ما بيش دعوه. لا لا حمودي، لا. قد بابا. هون بدنا نركب هاي. بس الحذاء. بس الذيل مالتها 50 متر. يلا انا طيار طيار. ايام الطفولة ابو شهاب. اي والله. تذكر كنا نسوي نايلون، وين الخرجبه؟ اي والله، كانت لاكو جاهزة ولا هاي خيط وشيعة وقبل. كنا خلينا نخلي بيها قلوب. ترى بس حذاء. ورده، صوتك عالي من تحكي حتى يطلع. لا لا. عمودي لازم اديها. ذبه شنو؟ لا لا. طيار طيار. يلا صعد صعد. صار. ايه. ايه ايه، طول طول حمودي، باوع باوع. ايه، شوف صغيرة. ايه. ها حمود، شلونها؟ إيه. حلوة؟ اشتغلت الجميلة والله حلوة، نسعدك راح اطير بيها، راح اطير بيها حمودي. لا، حتى هيك تطلع ويا الخيط. وقلت لك جيب خيط علاوي. قلت لك جيب خيط وشيعة. روح جيب منه وتعال. يلا حمودي، ايش تسوي؟ حمودي. هلا خلينا نشوف وين تروح. لا بابا، لا لا. هلا بس اجيب لك بكرة ثانية حمودي. حموده هلها. حمودي. ما راح. اي كنت لها نتل بيدك. اي حلها يلا حلها والله. لا تنجم. حلها والزمها. ايه حلها والزمها حمودي. يلا حلها والزمها يابا حمودي. القوره حط الذهب. حمودي متونس يابا. حمودي حلوة الطيارة؟ تونس يابا. باوع الخيط. اسمعوا هسه نجيب له تكمله مال الخيط ونكمل. ها؟ انا بس هاي حمراء. كرار بسؤال بشرفك، حمالة تفتخر من تشوف ابنك هيك يعني يطير وهاي؟ والله. ها؟ ايام الطفولة هاي لازم اخليه يعيشها. بس انت ما عايش هذا الجو مال الطيار. لا، عايشها. إيه بالنايلون وبالعوده مال السحف. نفس الشيء يعني، هاي مقاربة لها. إيه. الاكرك عجم. واضح؟ والله عمي شو والله عمي ريحته خبل على الجمر ورده. والله والديك ورده. مودي شورها الطيارة شورها. وينها الطيارة مالتك؟ بعدها طايره؟ تعال قعد هنا حمود، اقعد هنا. يا طير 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 ورده. اوكي. وتعيش ابو حمودي ان شاء الله، الله يرزقك ان شاء الله بالمراة الصالحة امين. والذرية الصالحة يا رب. الله والديك. تعال طير. سوق قوية. سكر. انت توقعاتي عبد الخالق، انت يعني شلون ما تلوفها شلون ما تجيبها، لو ايش قد تختار ايش قد تصلي استخاره تطلق. لا كرار معاه صار كوما تقول على كرار يطلق ولحد الان لا طلق قرر ولا لا طلق. يتزوج، انا نظريتي غيرتها بيه. ما قرر يطلق ولا يتزوج. يتزوج. والله شاي يخبل صاير. يتزوج اي غير السالفة. إيه، خاف قول خاف. ابو اواب. مو اليوم قال لك لا تسلم امرك بيد مرة. ايه قال لك. قال لك. النبي عليه الصلاة والسلام قال النبي عليه الصلاة والسلام كان يستشير المراة. يستشير بس ما ياخذ الامر أمره. كله يمهم. لا ما ياخذ، هل بس الرابط يستشيرها، بيده؟ ياخذ الراي الصائب من عندها، اذا رايها صائب. يعني انت لا، ما لا، عندك ما راي أكو وهي هيك. رايها صائب. يا حسرة على بس قول الأمر. هسه لما موقفك على الزواج المادة لو شنو؟ عند مرتي تسوى الدنيا وما فيها. والله يخاف. والله العظيم ما تخيلته. أخاف. والله يخاف. ما تخيلته يعني قول هيك. اخاف قدام الكاميرا. اي صدق قول. قول. اخاف. ها شنو حتى يشوفها؟ يشوفها أنا حتى بغيابي كان ما لا حتى والله. بغيابي كان ما اخونك. عندي تسوى الدنيا وما فيها. مرتي حبيبتي زوجتي. لا عشان ذاك اليوم تقول لي بس الله يمكنني اسوي هيك واسوي هيك. هسه زينة. شنو هسه زين؟ شنو كانت مو زينة يعني؟ عبد الخالق انت نظريتي بيك اذا ما تفرش الفجه بالمحكمه ما ارتاح. احنا من باب المحكمة والله. شلون ما اشوفها هيك اظنه. ايه. ترى ما دام احمد قال عليك تطلق وما طلقت بعد ما احمد يعني كلامه هيك عابر. لا لا كرر هو ما يطلق، يطلبون من عنده طلاق. يخلوه من الطهر. يلا لف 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 هاي خيوط هواية. بعيد. قصقص لك ولف. شباب هذا لازم كله يفلوه ويعدلوه ويلفوه على البطل حتى تطول. يعني بعدها ناصية. طولت الخيط؟ طيها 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 وردة. طيها كلها نطيها. راح تاخذ هاي الطيارة. ايه مال السفر. قرار طير. قرار. حمودي راح قمص جواها ونزع ملابسك. حمودي طيها طيها هي تصعد طيها، ليش تخاف؟ طيها تعطيها انت قرار. طيها وانت لها. خلاص خلاص دير بالك. صدق؟ غير تعقده. تعقده مرت اللخ. بس كرار صارت حيل بعيدة. والله ما شاء الله بعد ما الخيط مالتنا صار طولناه أكثر من عندها. شوف الخيط مالتها. خيوط. الخيط اللي مالتها طيب هاي البكرة. كرار الخيط مالتها باي وين؟ ولا يبين. ايه. هاي كم سويت لك هنا. يلا والله والله، يلا احمد، عقب تصوير. صور، خلينا نشوف. اوه حمودي، طيارتك قامت ما تبين. من بلبولك. حمودي، قامت ما تبين طيارتك. بعد جاي يطول بها. ايه. يلا. اريد نوصل هاي الى كربلاء. بس عالية صارت. ايه. لا لا، بعدها والله. بس العالي الله كرار. طبعا. يدقيس. حمودي، عوف الجداحة والزم الطيارة مالتك. شنو هاي؟ ابوك مستغلك، دي يلعب بطيارتك. ها؟ تلزم طيارتك، الزمها. تعال جر الخيط، جره. ولا تكفر. تعال جر الخيط. وخر حمودي، وخر وخر، الله لا يرضى عليك. يوبا. وش هيك احمد عالية؟ ما عنده غير سلاح. ايه صحيح، الدعاء سلاح المؤمن. ماتت. صدقت. وسرعة. شوف والله ايش قد هذا اللي لفيناه جديد، شوفه. إيه، هاي ويا هذا تطواله يصير وين تنجم. اضرب حمودي، باو عليه، باو، خليني اشوف. حمودي. وجهك. حلوة. حمودي، باو عليه. باو عليه. تعال من هنا حتى يصير وجه الشمس، وخر. يلا. منا، تعال منا هيك حتى تطلع. وخر. شوف. طبعا احنا جايين نلعب بيها، مو حمودي. صدق. ترى شو هيك تروح غير تعلى. مو جاي تطير غير غير. ما يخاف ما يقبلون، ما قلنا العالم وين انت تروح على السطح مالتهم. تعال منا، تعال منا ورده. طلع طلع الطياره. طلعتها، جفل بسرعة. مو أنا بدي يعلى. ما الخيط لو يقب غاز وياها. قول ان شاء الله. شوف هاي شاهينه يمكن كرار لا راح تهجم عليها. ترى هذا الطير اللي يمها يحوم فحل لو نثيه. اسالها الطيارة تقول لك. تحكي يا عبد الخالق، انت لازم التصوير، لازم شنو، انت تصير ابو مونتاج هسه. كرار ابو التصوير، ايش قد حلو يسوي له. لا مو عالية والله حيل. يا عمي، كانت وين؟ كانت بصفي. 10 امتار. حمودي حمودي حمودي، تعال تعال تعال. الكرار يصور زين. تعال. ايه، طهيا بيده، طهيا بيده. حلوها. يلا تل تل هيك. ويلي ويلي، راح يوقع. كان نجمت، لا تحلى بابا. لا حمود حلو. لا. حمود حلو يابا، حلو، وطي كلب. اركض اركض حمود، اركض. من قمت في البيها الخيطين. اركض اركض، بلكي اثر وتنفل. لا لا. اركض اركض. صارت عليه كرار غاز. هاي ايام الطفولة يا ابو شهاب. اي والله. هاي ايام الطفولة، جينا نستذكرها. اي والله. بهذا الجو الرائع. ويا حمود ابو العز. حمود وليدي. بعد الطيارة اللي وين صارت. واهم شيء، اهم شيء، قول لهم ال like، ال like ورده، ال like والمشاركه. كان من ماكو هواء، خليها هيك ونطير هيك. اي عافية. طير طير حمودي، خليه يطيرها. اخوان، like ومشاركة ومتابعة. اشكرك ابو حمود الغالي. حتى اصور لكم بعد فيديو. شوف قامت ما تبين. وقت لاحق. صدق قامت ما تبين، ما شاء الله. حتى اريد تضربنا. نزل نزل. كراب شرفك شو توصلني البيت غيرتك. يا الديل مالتها طوله.